ماش نديرو شي حصه تكون طويله ان شاء الله، نديرو واحد ساعتين ونص 3 تاع السوايع. آه، حيت الموديول صغير ما يمكنناش نزربو فيه، ما يمكنناش نديروه في حصه ولا جوج، خصنا على الاقل نديرو فيه واحد المده بعدا كاين اللي تكون ريسبكتابل. Alors, mademoiselle, monsieur, comme vous voyez ici, le module SMITO vente assistée par tourismatique. Vente assistée par tourismatique. Donc, la vente d'un produit touristique, d'accord? On va vendre un produit touristique, on va vendre des services touristiques, mais la vente, il va être assisté. Je fais les autres modules, les قبل ولا واحد الموديول مازال عندنا إن شاء الله نشوفوا التوا من بعد هذا. Donc, des modules qui s'adressent à la vente, mais comment tu vas accueillir le client, comment tu vas parler avec le client, comment tu vas discuter avec le client, comment tu vas convaincre le client qui va تقنعه, comment يعني الكليون انت فاس مع الكليون d'accord يعني B2B يعني سواء B2B سواء B2C يعني انت فاس مع الكليون سواء كليون اللي هو شخص عادي ولا كليون اللي كيمثل اونتربريز d'accord مي لا فونت كتم فاس ا فاس لا فونت كتم فاس ا فاس واخا دوك اللي وصل حنا شفنا قبل دي بارتي ديال الفونين او ديال الايمايلين ولا هذه يعني ما بقاتش فاس ا فاس نقول لك وي بون كتكون فاس ا فاس d'accord عاد من بعد كدير السويفي بداك الفونين ولا الايمايلين او لا كنصيفط لك ايمايل وكنصيفط لك وكنعيط عليك في التليفون باش ناخذ معاك واحد الرونديفو عاد كنجي عندك فاس فاس داكور وقلنا شنو هما الوثائق اللي كتدي معاك واللي كتصوب باش انك تحاول تعاون باش تبا فوندغ باش انك تحاول سافا اتر هذوك لي دوكيمون دي زوتي ديد يعني ادوات اللي كنستعملوا باش اننا حنايا كنبيعوا البرودوي نتاعنا دونك في لي موديول اللي قدامين سو موديول لا سي لو كونترير donc la vente, mais la vente a dit donc des produits tourisme, d'accord, des produits de tourisme, d'accord, mais assistés par l'outil informatique, parce que le mot tourismatique, est comme jusqu'à tourismatique, donc tourisme et la vente اللي كتكون سوف عن طريق الماتيك او الانفورماتيك عن طريق الانفورماتيك داكور دونك يعني لو موديول اللي غنهضروا عليه هنا ان شاء الله دونك هو كومون اون فا فوندغ دي سيرفيس ولا دي برودوي توريستيك افيك الانترنت دونك كيفاش غادي نبيعوا هاد لي سيرفيس هادو سور انترنت بطبيعه الحال. Bien sûr, comme vous savez très bien, mademoiselle, monsieur, يعني ماشي أنا ولا أنتم راني راه tout le monde العالم كامل d'accord ولا كيستعمل الانترنت ولا كيدير لاشا سور انترنت بواحد الطريقة اللي هي انكرويابل سورتو مع كورونا يعني سي فاشمون غراف ماشي غراف بطريقة خايبة مي الطريقة باش أن هذا الديفلوبمون تاع لاشا سور انترنت ولا البايمون باغ انترنت ولا لا تكنولوجي اللي كنستعملوا في هذا العصر تاعنا هذا دونك ولات اون تكنولوجي ولا اون يوتيليزاسيون اللي هي انكرويابل ما كانش يعني اكبر المتفائلين ما كانش كيتوقع اننا غادي نوليو بواحد الطريقه بحال هكا اكبر المشككين بيان سور ما كانش كاع كيامن بان واحد النهار غنقدروا حنايا نبقاو نشريو سور انترنت او لا نبيعوا سور انترنت او لا حنايا نخلصوا سور انترنت داكور دونك ولاو دابا عندنا دي شوز اللي هي حنا مازال باقي في لو ماروك مازال اون سوفر مازال في لو ماروك اون سوفر من هذه الناحيه هذه داكور هي واحد الحاجه عندها دي بوين نيجاتيف وعندها دي بوين بوزيتيف داكور مي في مجموعه تاع الدول يعني الحياه نتاعهم لي سو فورم دانترنت الحياه نتاعهم لي سو فورم تاع لا تكنولوجي لدرجه ان كاين دول في واحد الوقيته داروا تجارب داكا تجارب بانهم غادي يستغناو على العمله الوطنيه تاعهم ما يبقاش عندهم دوك لي بيي ما يبقاش عندهم الوراق ما يبقاش عندهم الصرف يستغناو على ديفينيتيفمون ما يبقاش عندهم الفلوس كاريمون اي فعلا كانوا تجارب نتاع الدول اللي داروا بداك الطريقه بحال هكا مي مالوغوزمون يعني جو بونس واش المجر يمكن ولا النمسا ما عقلتش على الدوله اكزاكتومون اللي كانت دارت هاد التجربه هذه حاولت بان المواطنين تاعها ما غاديش يتعاملوا بالفلوس داكوغ قدر الامكان يعني سحبات الفلوس بواحد الكونتيتي اللي هي كبيره جدا يعني غير الناس اللي ما عارفينش او لا اللي ما عندهمش لي مويان باش يستعملوا الانترنت ولا ما يعني مويان ماشي فينونسي ماشي الفلوس نو لي مويان دو كونيسونس يعني ما عارفينش المعرفه تفهمنا لا كونيسونس اللي ما كانش عندهم مي اغلبيه الناس كانوا كيستعملوا غير لو بايمون avec la technologie ou le paiement en ligne
اوكي. دونك الدوله بقات غاديه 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 غاديه، واحد اللحظه وصلت لواحد المرحله بان تعرضت لي سيستيم نتاعها، لي سيستيم بانكير، لي سيستيم، المهم لي سيستيم اللي دايره الدوله باش تسير الدوله نتاعها كاع كاملين. داكوغ. باسكو بحال كنقولوا لي سيستيم يعني راه كاين دي شوز ما كنعرفوهمش. راه دابا حنا ساكنين بالداخله وكنمشيو ونشريو الخضره ونقادو المسائل تاعنا تنقولوا بان راه الدنيا بان راه سي ترونكيل. با ايماجين، غير ايماجين واحد الحاجه، غير ايماجين عندك تقطع الضو واحد يومين ولا 3 ايام على الداخله، راه تنوض الروينه. كانت وقعات نهار كان الفيضان في العيون وفي داك الساقيه الحمراء وما كانش الخضراء وما كانش. هادو قول لي واش الماكله ماشي كيسيون تاع الماكله، راه تقطع تحت القنطره وتقطع الانترنت وتقطع الضو. راه كنا كنسوفرو تقريبا شي يومين و3 ايام وحنا عايشين بلا ضو بلا انترنت بلا تليفون. الى عقلتو دونك هنايا شنو ولاو نتوما كدي بيرسون كدي جون دون فوتخ اج ما غاديش تحسوا بها. ولكن سولوا الاباء نتاعكم، سولوا الاباء نتاعكم اللي هو عنده في الكونت نتاعو واحد لا سوم دارجون، واحد الحصيصه كيحطها في الكونت نتاعو، ولكن اين فوا كيمشي لابونك ما كيقدر لا يخرج لا يدخل والو. لا بنك الضو مقطوع عليها، واخا نهار جات الضو بقات الانترنت مقطوعه. دونك ها هو الضو كاين مي اي سون او لا كونيكسيون. كتمشي لعند لا بنك تقول لهم عطيوني فلوس انا عندي فلوس، كيقول لك ودي حنا ميمكنش ندخلوا للكونت نتاعك باش نعرفوا شحال عندك باش نعطيوك داك الشيء اللي بغيتي، حتى حنا وما عندنا الفلوس، ولكن كندير نخرجوهم ليك، خصنا نعرفوا لا سيتوياسيون تاعك. دونك بون فوالا ان اكزومبل باش تعرف بان لا تكنولوجي عندها دي بوان بوزيتيف زوينين، تقدر تشري وتبيع ودير وتعرف شنو واقع في العالم وانت مبلاصتك. هذيك دي سامبل كليك. دابا حنايا انا بيرسونيلمون جي جامي بونسي في حياتي انني واحد المره انني انا نقري ا ديستونس كومون في مانتونون. داكا. جي شيرشي قبل، انا كنت بغيت بيرسونيلمون كنقلب باش ندير دي فورماسيون ا ديستونس. انا نقرا في الجامعات ربما في دول اخرين كنت كنقلب باش ندير لانسكريبسيون كي غندير يانسي دو سويت. داكا. مي انا نقرا ا ديستونس، ولكن باش نقري انا ا ديستونس وحنا نقراو اونصومبل ا ديستونس سيتي كيلكو شوز اللي هو يعني ان inimaginable بالنسبه ليا، شي حاجه اللي غير ما يمكنش كاع نفكر فيها. داكا. دونك ولينا دابا حنا راه كل واحد في دارهم او ميم طون حنا اون في ان سيونس. الوغ شنو هو السبب؟ دونك السبب دونك هاد لا نوفيل تكنولوجي، السبب هو اننا تو الموند الي ليي، تو الموند الي ليي بواحد الحاجه اللي سميتها انترنت. تفهمنا؟ يعني ماشي غير كنبيعو كنشريو في الانترنت، مي كلنا في الانترنت. Hier, tout à l'heure, mademoiselle Ilham, on a parlé un peu sur le stage. D'accord. Hier, j'ai parti visiter des gens pour le suivi du stage نتاعكم et j'ai trouvé trois personnes لقيتهم اون ليني خدامين اون ليني. داكوغ. كيفاش خدامين في دي ريونيون. كتمشي كتدخل عنده بحال هكا في التيمز، كتشوف ليكرون في البيسي نتاعو، كتسمع الناس كيناقشوا، الله اعلم فين بلاصه كاينين. داكوغ. كتدخل عند السيد صافا بون فوالا تيقول لك هي تيكاشي عليك كيتساني. داكوغ. مي او ميم طون جو رومارك بان راهم اون لين في واحد لا ريونيون، مع العلم ان قبل داك السيد وكون ما كانش هاد سكون ابل الانترنيت ولا نوفي تكنولوجي. وسورتو هاد لومبونديمي ديال كورونا، الجائحه نتاع كورونا، ما كنتش غادي نلقاه. تو سامبلومون بوركوا باسكو داك لا ريونيون سيغمون تقدر تكون جو سي با كوا مع العيون ولا مع الرباط ولا مع طنجة ولا الله اعلم. داك الشخص كان خاصو انه يديبلاصا من الداخله غادي يمشي لتما كاين. الوغ بويسك هاد لا نوفيل تكنولوجي دونك هو ولا سور بلاس الى في ان ريونيون. وكما قلنا هاد لا غي هاد اون لين يعني عندها لي زافونتاج. اول حاجه داك الشخص ولي باش انه غادي يهز حوايج وغادي يمشي، ويومين ديال الطريق و3 ايام ديال لا غيونيون ويومين تاع الطريق وبزاف د الحوايج وبزاف ديال المصالح ديال الاشخاص غيتعطلوا بوركوا باسكو هو عنده غيونيون ولا عنده فورماسيون مش انه غيديرها وفي المدينه اللي هي بعيده. داكور. دونك الناس اللي انا دخلت في سور بلاص هو في لا غيونيون وسور بلاص ميم با 2 مينوت 3 مينوت قضيت الغرض ومشيت بحال هادي. دونك هذا سي ان افونتاج. ان افونتاج اللي عنده هو ما غاديش يضيع وقته، على الاقل غيسالي لا غيونيون واخا تكون غيونيون صباح وعشيه لمده نتاع 4 ايام حتى سيمانه،
مي هو غادي يصبح في دارهم، غادي يمشي يدير لا ريونيون، وغادي يرجع يتغدى في دارهم ويشوف وليداتو، وغادي يمشي عاوتاني في العشيه انسي دو سويت. دونك هذا هو ستان افونتاج. لافونتاج الثالث بان الا كنت انت مشيتي عن طريق الخدمه نتاعك في واحد لا ريونيون ولا في واحد لا فورماسيون، داك الناس كيخلصوا عليك ليبرجمون، وكيخلصوا عليك لا ريستوراسيون، وكيخلصوا عليك الترونسبور، ومازال باقي كيعوضوك على تعويضات نتاع انك انت ديبلاسمون. دونك يعني تقدر كيكلف واحد المبلغ. هذا الشخص دابا وكان غادي نجيو نشوفوه كون مشى ديبلاصا، القليله القليله غتخلص عليه الاداره نتاعو هاد 10,000 حتى 15,000 درهم. دونك فوالا ان افونتاج نتاع الدوله، لانه ولا الاداره نتاعو ان استفدات من هاد لا تكنولوجي، من هاد اون لين هادي. داكا دونك يعني في الاخر تو الموند الي بينيفيسيار، tout le monde est les bénéficiaires. Mais comme j'ai dit, bon voilà, ce sont des avantages, ce sont des avantages. نرجعوا لذاك الدوله اللي قلت لكم بان الدوله كامله بغات تعتمد على تو سكون ابل لو بايمون ولا لي ترانزاكسيون اون لين، يعني المعاملات التجاريه كلها اون لين. كتلقى مول النعناع، مول النعناع راه كيبيع اون لين. داكا ماشي انه كيصيفط لك كيدير الدليفري، ولا انه راه كتمشي نتايا عنده، عندك لا كارت نتاعك كتمشي عنده، هو عنده تي بي او، تي بي او اللي هي داك لا كارت باش كتخلص. داكا كتمشي كتدخلها كدير الكود نتاعك كيقطع لك كيمشي بحالاته. اولا دابا راه ولاو غير بالتليفون، كتمشي كيعطيك هو التليفون تاعو، انت التليفون تاعك كتحط التليفون حدا التليفون. داكا ومن بعد كدوز لا ترانزاكسيون فاسيلمون. يعني حتى داك التي بي او ولاو كيستغناو عليها ديرنييرمون. وليتي كتمشي لعند دي سوبر مارشي، كتمشي لعند دي سوبر مارشي، كتجي داخل في السوبر مارشي تقدا داكشي اللي بغيتي، سكو تو فو، سكو تو تقدا عمر الشاريون تاعك. داكا وخرج ما تهضر مع حتى واحد، ياك ما تهضر مع حتى شي واحد، ما تهضر معاه، ما تناقش معاه، ما حتى شي حاجه. بوركوا؟ حيت تو سامبلومون كاين دي ماشين اين فوا كتدخل كيديتيكتيو لا كارت بونكير نتاعك انت ولا الكونت نتاعك، ممكن يدخلوا عندك بحال كتجي خارج. كاين دي ماشين ديال ليزر كيقراو دوك لي كود نتاع لي برودوي اللي شريتي، وكيصوبوا لا فاكتور نتاعهم، وكيدخلوا الكونت نتاعك وكيهزوا الفلوس، وانت كتخرج كتمشي بحالاتك. ما كاينش. يعني وصلنا لهاد الدرجه اللي دايره بحال هكا، تفهمنا؟ دونك قلت لكم داك الدوله تعرضت لهجمات اللي هي الكترونيه. لو سيستيم تاع كل لو سيستيم بونكير او نيفو تاع الضوء، محطة نتاع التوليد نتاع الكهرباء حتى هي ملي مع الانترنت تضربات. المحطة نتاع الماء وكذلك تضربات. البراجات تضربوا، يعني حتى البراجات هما كيخدموا بدي سيستيم، حتى هما تعرضوا لواحد الهجمات يعني تضربوا. عندك التران، الطيارات وداكشي، يعني تقريبا يعني داك اللي كتسمى داك الخدمات الحيويه، لي سيرفيس اللي هما فريمون فيتال، يعني تعرضوا لهجمات الكترونيه لدرجه الدوله تبلوكات. سي بون، وين فوا يتبلوكا ليك نتايا الضوء والماء ولا بنك والبترول، شنو بقيتي؟ ما نهضروش على البورصه، هذوك ما نهضروش عليهم، ما نهضروش عليهم، حيت انا عايش بلا بورصه. وحدين عايشين بالبورصه الله يعاونهم، مي انا عايش وحنا كاملين عايشين بلا بورصه. داكا مي الضوء، الماء، لو بترول، ترونسبور اي لا بنك، صافي سي بون، سي فوتو، سي فوتو. حنا ولينا شنو خاصنا؟ نوليو ربما راكم تكونوا كتشوفوا في داك الافلام دوك الناس اللي بحال كيخرجوا كيبقاو كيتقاتلوا مع بعضياتهم، شكون اللي غياكل شكون اللي ما غياكل، ولا انت عندك الماكله ويجيو يقتلوك ولا يسرقوك يعني ولينا القانون ديال الغاب. وسي سا سي فريمون، سي سا فريمون، سي سا. كاين اشخاص راه كيمشي عند السوبر مارشي كيعطيه 4 5 ديال لي كارت، كيقول له انا عندي هنايا الملايير ماشي غير الملايين، عطيني ها قرعه هكا كارت، عطيني ها قرعه نتاع الماء. ما يمكنش داك لاكارت. شكون قال لنا داك لاكارت غير بلاستيكه ما ساويه حتى 5 ديال الدراهم؟ نتوما البادج نتاعكم بالمسائل تاع 20 درهم. داكور سا سينيفي كوا؟ سا سينيفي كوا؟ rien du tout. دونك الوغ هاد لا تكنولوجي عندها دي زافونتاج وعندها دي زانكونفينيون. داكا دونك حنا بالنسبه لي زانكونفينيون ماش نكونوا متشائمين، وغنهضروا على لي زانكونفينيون. دونك غادي نهضروا حنا جوست على لي زافونتاج. دونك هادي سي كوم اون انتروداكسيون داكور ديال هاد الموديول هذا. الوغ فوندغ افيك انترنت ما يمكنش دابا راه العالم كامل، ومن هذا الدومين تاع التوريزم داكور اللي ولا كيشكل واحد لا ان سيكتور ايكونوميك تري امبورطون، القطاع اقتصادي مهم جدا جدا في بلاصه في العالم كامل. سي با جوست او ماروك. داكور دونك الوغ il est présent sur internet d'une grande façon.
لدرجة أنه في القطاعات الاقتصادية اللي حاضرة بزاف سور انترنت كنلقاو على آخر إحصائيات اللي كنت شفت أنايا دابا ربما يكون تبدلوا مع هادشي نتاع كورونا. الإحصائيات كنقول لكم تقريبا عام هادي ولا عام ونص يعني قبل كورونا، يعني بحال كنا كنقري هذا الموديل هذا عند البروموسيون اللي كانت قبل. دونك القطاعات الاقتصادية اللي كانت حاضرة سور انترنت، دونك اون تروف لو تكستيل اي ابيمون. تكستيل ابيمون يعني القطع ديال الألبسة، داكوغ. الناس الشركات بزاف حاضرين على سور انترنت بواحد الدرجة اللي كبيرة. تبعها ديريكتومون لو توريزم، تبعها ديريكتومون لو توريزم، تبعها لو ترونسبور، تبعها الماكلة، تبعها مي يعني selon les statistiques que j'ai vu dernièrement. Donc عندك لو دومين ديال التوريزم et le deuxième secteur économique présent sur internet. sur انترنت دابا يقدر يكون هبط، ربما يقدر يكون هو الاخير، ماشي مشكل. بوركوا باسكو كي عندنا ان بروبليم اللي هي ديال الكورونا، الجائحه او نيفو انترناسيونال. الناس ما بقاوش كيسافروا، الناس ديال الحدود نتاعهم انسي دو سويت. مي وغادي نشوفوا واحد العام اللي هو اوردينير، عام اللي هو عادي، الاخر عام اللي هو عادي. كان التوريزم هو اللي كلاسي لو دوزيام سيكتور économique à l'international, un secteur économique international présent deuxième classe au niveau de la vente sur Internet. Alors, analyser le marché de la distribution touristique via Internet. Donc, l'analyse du marché. قبل حنا ما نديروا l'analyse ديال لو مارشي، بيان سور غادي نعرفوا واحد الحاجه سميتها الانترنت، داكا. والانترنت حنايا كنستعملوه اوكي، مي كنستعملوه بواحد الطريقه وما كنعرفوش واحد سكون ابل واحد لابريفياسيون كنقراوها بزاف، كلنا كنقراوها، داكو، ولكن ما كنعرفوش شنو المعنى نتاعها. اوكي، دونك اشنو هي هاد لابريفياسيون هادي مادموزيل مسيو؟ هاد لابريفياسيون هادي اللي هي سي نكتبها لكم، فوالا، سي www بوين. دونك اشنو كنقصدوا بهاد لي 3 دبليو؟ وي، هاد لي 3 دبليو دونك اشنو كنقصدوا بهم؟ حاضرين معايا الشباب ياك ولا كنضرب بوحدي؟ وي مسيو معاك. اوكي، دونك كاين شي واحد فيكم عنده شي فكره اش كنقصدوا بهاد 3 دبليو؟ اوكي، دونك لي 3 دبليو مادموزيل مسيو. وي، واش وورد وايد ويب سايت؟ لا هي هي اللي كاينه دابا. دونك وورلد وايد ويب سايت. دونك اشنو كنقصدوا بها؟ هي الشبكه العنكبوتيه. دونك هاد الشبكه العنكبوتيه، دونك شنو هي معناتها؟ معناتها بان دابا نتايا قبل ما تفيق، اوكي، قبل ما تفيق كنتي ناعس، كنتي التليفون تاعك طافيه او لهب حيت الكونيكسيون، دونك نتايا كنتي اور لو ريزو انترناسيونال، كنتي خارج عليه، داكور. مي لو في بانك انت اون فوا فقتي ودرتي لا كونيكسيون ولا تكونيكتيتي، دونك شنو وليتي نتايا؟ وليتي تو في بارتي من الشبكه العنكبوتيه اللي هي عالميه، داكور. اي كيفاش كيكون الانترنت؟ شكون هي الدوله اللي فين بلاصه خرج هذا الانترنت هذا، داكور. شكون هما السنوات؟ دونك ديجا كاختصار تقريبا في 1970 وشي حاجه بحال هكا، 70 68 70 73. دونك سيتي aux États-Unis، كانت في لي زيتازوني في الامريك. دونك كان لو ديفلوبمون ديال واحد الكونسيبت اللي كيتسمى انه اشخاص يفون فيغ دي زيشونج، غادي يتبادلوا بيان سور دي دوني، يتبادلوا معلومات، داكور. وكان هذا الشخص هذا سي جو بونس في واحد لونيفرسيتي دو لا كاليفورني، استاذ جامعي. دونك هو اللي بدا، كانوا عندي دي دوني وبغى يحولهم من بيسي لبيسي، وخاصو كيفاش غادي يدير، وشد خيط من هنا وخيط من هنايا،
وحاول انه يصيفط ويلقى راسو بانه راه ما يمكنش، راه خاصو يدير دي شوز داكور. دونك ولات في الاول يعني ولات شخص واحد، شخص الانيشيتيف جات من شخص واحد داكور. دونك هذا الشخص هذا بقى غادي حتى ولا انه هو داك الجامعه عندها فروع نتاعها، بحال مثلا دابا كنقولوا كليه تاع الطب، كليه ديال الهندسه، كليه ديال الاداب، كليه هنايا ديال نفس الجامعه. دونك ils veulent lier غادي يربطوا لي دوني نتاعهم في خطره، واي واحد فيهم بغى شي معلومه انه يدخل ياخذها. دونك تطورت القضيه، وصلت لذاك الفكره انهم حققوها. من بعد ولاو انه داك المدينه بغاو داك المصالح، دوك لي سيرفيس اللي كاين الادارات بغاو يديروا لا ميم شوز. ولات داك المدينه لي زونتربريز ولات تنتشر داك الشيء او نيفو نتاع لامريك، ولا تنتشر داك الشيء او نيفو نتاع لو موند، حتى وصل لعندي وعندكم نتوما هنايا في الداخله دابا داكوغ. مي هاد لي 3 دبليو لي 3 دبليو ما بقى ما بدا تقريبا العمل بهم اللي هو واحد العمل اللي هو اغرون بوبليك داكوغ. ما بدا تقريبا حتى التسعينات، 92 94 je sais pas quoi. Je m'en souviens, moi j'étais encore très petit. La première utilisation que j'ai utilisé l'internet c'était في 94 et c'était quelque chose اللي هو incroyable. C'était quelque chose اللي هو incroyable, vous pouvez pas imaginer. نعطيكم درجة بأنه عندك كنتي كتخلص واحد 500 درهم في الاشتراك ديال باش دير لابونمون تاع الانترنت. 500 درهم كيعطوك واش شي 20 ميغا ولا جو سي با كوا. 20 ميغا كانت شي حاجه كبيره، كانت شي حاجه يعني سي تري غرونديوز. بوركوا باسكو لا فيتاس كانت 1.25 اوكتي. والو 1.25 اوكتي. دابا راه ما كافيك حتى ما تفك. دابا حنايا السرعه باش غاديين في الانترنت راه واصلين الفيبر اوبتيك. راه كاين الناس اللي عندهم 20 جيجا، كاين الناس دابا معولين السانكيام جينيراسيون ولا 5 جي حتى 6 جي. 6 جي راه بغات يعني واحد لا فيتاس اللي هي انكرويابل، ما يمكنش تصور، ما يمكنناش نتصوروها. بوركو باسكو سي تيلمون تري غران داكور. حنا في ذاك العهد اللي انت 94 93 94 كانت يلاه عندك واحد لا باردون 125 اوكتي. شحال هي 125 اوكتي؟ انت الا بغيتي تيليشارجي واحد لو فيلم فيه 3 جيجا خاصك اش من خاصك؟ ما خاصك والو. خاص شحال من شهر ولا ما عرفتيش شهور باش انك تيليشارجي داك لا فيديو اللي فيها واحد 3 ولا 4 جيجا. بوركوا باسكو نتايا في الشهر كامل كيعطيوك 20 ميغا. دونك كان البخي اللي هو غالي. كانوا الناس ومن بعد ولات غاديه كتنقص، كتمشي للسيبر كتخلص 50 درهم للساعه. 50 درهم للساعه في السيبر. والكونيكسيون عرفتي راه كتكليكي على واحد الحاجه وسير نص ساعه باش يلاه تيليشارجا. يعني كانت لا سوفرونس. من بعد ولا 30 درهم الساعه، من بعد ولا 20 درهم ولا 10 درهم. من بعد ولات ان كلنا مكونيكتين سور انترنت. ولات كلنا مكونيكتين سور انترنت. يعني سي ان ديفلوبمون اللي هو سي تيلمون تري غران بيان سور، لدرجه انه عندك مجموعه كبيره جدا ديال دي زونتربريز في لو موند اونتيي، ديال لي زونتربريز في لو موند اونتيي كيعتمدوا في ليكزيستونس نتاعهم، في الوجود نتاعهم على الانترنت. قبل كما قلنا غير لي زيليت النخبه اللي كان عندهم الانترنت. مي دابا حاليا راه tout le monde. Alors le premier réseau de vente, l'internet est le plus vaste réseau informatique de la planète. دونك هاد الانترنت هذا كيشكل لينا اكبر شبكه ديال المعلوماتيات دون لو موند لا بلانيت دون في العالم. سو ريزو دي ريزو لو ريزو دي ريزو. الانترنت كيتسمى ان ريزو ديال لي ريزو. يعني اي شبكه كما كان النوع تاع الشبكه الطرقيه، الشبكه الهواتف، الشبكه نتاع الخطوط نتاع الضوء، الشبكه نتاع القنوات نتاع المياه، الشبكه اي شبكه كما كانت نتاعها ما كتكونش اكبر، ما تقدرش توصل للكبر نتاعها عند الشبكه نتاع الانترنت. هو اللي كيتسمى لو ريزو دي ريزو اي انتري سور لو مارشي دو غران بوبليك اي دي زونتربريز. دونك دخل بواحد الطريقه اللي هي كبيره عند السوق ديال لو غران بوبليك، ديال لي سيتويان، ديال لا بوبولاسيون، ديال لي زانديفيد، ديال الاشخاص. نحن كلنا داكو كتسمى غران بوبليك. اي ديال لي زونتربريز، الشركات كلهم كيستعملوها بلا ما نهضروا على يعني الادارات العموميه والدفاع والامن حتى هما اكثر ما كيستعملوا الحمايه داكو. مي الى انتري دون سور لو مارشي ولا دون من الحيط دو لو مارشي نقولوا دون لا في دون لا في دو غران بوبليك، في الحياه ديال الاشخاص، في
في الحياة ديال les entreprises. Aujourd'hui, cette technologie est le moteur de la croissance mondiale. كتعتبر لا تكنولوجي والدول المصنعه على التكنولوجي والدول اللي كتبيع على التكنولوجي واللي كتستحوذ على التكنولوجي كتعتبر دونك هي الدول اللي غاديه اون كرواسونس، هو المحرك ديال التطور العالمي، ولا التطور تاع دوك لي بيي مونديال. Donc aujourd'hui, cette technologie est le moteur de la croissance mondiale, notamment grâce au e-commerce et au échange. Donc هذا الانترنت هذا دونك اللي كيتعتبر واحد المحرك اساسي نتاع التنميه. اش من التنميه؟ سورتو نتاع الاي كوميرس، سورتو نتاع الاي كوميرس. اي موا جيتي يعني من العام الفايت حتى اليومين هذا داكا جيتي اون فواياج دون بوكو دي فيل. وهنا راكم لاحظتوها نتوما بعينيكم، راكم شفتوها هنا في الداخله. الناس كيحفروا في الطرقان وكيحفروا في الشوارع وكيدخلوا لي كابل ويدخلوا من هنا من هنايا داكا. دونك سيتي كيلكو شوز لي روماركابل. راكم رديتوا راكم شفتوه الا عقلتوا ولا ما عقلتوش ولا ما رديتوش. الاركان راه غير من نهار بدات كورونا لهنا، يعني ماشي سنوات ماضيه، راه غير هذا العام الفايت وهذا العام هذا. دونك كلشي الشوارع كانوا محفرين وكانوا كيدوزوا فيهم الكابلاج داكا. هذا الكابلاج هذا بيان سور نتاعش سورتو نتاع الانترنت. اوكي دونك وكيما كان عندنا في الداخله راه كاين في العيون، راه كاين في اكادير، غادي تاكد منها، كاين في اكادير، كاين في تيزنيت، كاين في مجموعه نتاع المدن كانت لا ميم شوز. بوركوا؟ باسكو لو ماروك يعني لقى راسو متاخر بزاف وبزاف في مجموعه تاع الحوايج، ومن بين هاد الحوايج هادي سي لا ليزون انترنت، سي لا ليزون مع سورتو ديال الهوت ديبي ديال الفيبر اوبتيك. دونك حاول انه لدرجه ان لو ماروك شد كريدي، وهذا الكريدي هذا راه كيتقدر تقريبا ب 500 مليون اورو. 500 مليون اورو راه ما يمكنش تصور شحال هي ديال الفلوس بالنسبه الى حولناها للدرهم. راه سي ترو دارجون باش انه يفا رونوفلي، باش انه غادي يعاود انه غادي يقد لو ريزو ديال الانترنت نتاعو. وراكم عقلتوا في واحد غير هذا العام هذا جو بونس واش شهر جوج ولا شهر ثلاثه، واحد الوقيته كنا كنسوفريو من الانترنت لواحد الدرجه كبيره سورتو ا ديستونس. كنا كنسوفريو بوركوا؟ باسكو كانوا كيديروا الغونوفلومون تاع لا كابل داكور. والمغرب كيجيوه جوج ديال لي كابل من ديال الانترنت، واحد كيجي من اسبانيا، الاخر كيجي من لا فرنسا، كيجي تحت سوماران تحت البحر داكور. دونك باش يدير تجديد ويعاود داك الكابلاج كان عليه غيقطع واحد الكابل ويخلي ويدير ويربط الشبكه المغرب كلها بواحد الكابل. كون كاين جوج حيد الاول قطعوا وداروا التجديد نتاعو في ذاك الوقيته نتاع الخدمه، ربط جميع الخطوط بداك الكابل اللي بقى الوحيد. دونك سي بور سولا كانت الديبي دو كونيكسيون ثقيل بزاف. دونك اين فوا صار الخدمه من الاول ربط عاوتاني كاع لي ريزون نتاعو في الاول وخلى الثاني تصايبو. دونك دابا الحمد لله تطلق ديرنييرمون مؤخرا بعد داك المده تقريبا وصلت حتى ل 20 يوم نتاع لي طرافو داكور. المغرب كله كان كيتشكى من الكونيكسيون ملي كانت عندها اعذار ما كاينش مشكل. الفو ميو اننا نسوفروا واحد شويه باش تطلق باش تكون كل طرافاي اللي هو مزيان. دونك شكون هو السبب سي كو لو ماروك il a décidé qu'il va entrer dans les top des pays utilisant l'internet, d'accord. Et bien sûr il va faire le commerce et l'échange, le commerce, l'e-commerce, d'accord. Et en parlant à la filière de agence de voyage, d'accord. Donc d'abord agence de voyage ما تبقاش سميتها agence de voyage. donc غادي تسمى سميتها management خص واحد تجي معنا management touristique, filière LEA et travel agency. هذه السمية جديدة نتاع اجونس دو فواياج داكا et travel agency management touristique et travel agency. دونك يعني فوالا دونك هذه ولات عندنا اي ترافل
دونك اي كلمه كنلقاو فيها اي اش كنقصدوا بها يعني لا ليزون سور انترنت كنقولوا اي كوميرس كنشوفوا اي توريزم كنشوفوا اي حاجه فيها اي مايل داكور اي تيري كنقصدوا بها بيان سور سي لا ليزون افيك انترنت او لا نوفيل تكنولوجي. Alors, notamment grâce au e-commerce et au échange, l'industrie touristique est devenue mondialisée. Donc, Sina Siyahia, dans le monde entier, elle est devenue mondialisée. Ça veut dire quoi? أنت فين ما كنتي غنوصلك. فين ما كانت المعلومة راه غادي توصلك. D'accord? Alors, les évolutions sont permanentes. La concurrence de plus en plus accrue. Et l'émergence des pays en voie de développement ne vient pas de stabiliser la situation. Ne vient pas de stabiliser la situation. Donc, la croissance في e-commerce في التجارة الإلكترونية في les échanges في التبادلات في الصناعة السياحية اللي ولات عالمية هاد التطورات les évolutions ils sont permanents. ils sont permanents. دابا ما بقاش داكشي اللي كان قبل ما بقاش قبل دابا اليوم هادشي اللي كنعيشوا فيه اليوم هاد النهار هذا le 29/5/2021 ربما غدا يا ان شونجمون ربما في لو سوار يا ان شونجمون ربما يعني toujours il y a des évolutions en permanence يعني ما كتحبش tout le temps il y a des nouvelles. La concurrence ولات عندنا de plus en plus accrue وربما راكم كتشوفوا في الاخبار الحرب اللي غتنوض ولا اللي كانت غادي تنوض entre l'Amérique et la Chine داكور وترامب et je sais pas quoi وهذه والعقوبات والهواوي والابل وما عرف شنو والميكروسوفت. دونك شنو هو السبب نتاعها؟ السبب نتاعها شكون هي؟ الدوله اللي غادي تستحوذ على لا تكنولوجي. اللي الدوله اللي غادي تستحوذ على التكنولوجي هي اللي غادي يكون عندها السبق، هي اللي يكون عندها التفوق. حنا دابا كنقولوا دابا كتخرجي وقتاش غتوصل عندنا 5G ونخدموا بها. دابا حاليا في لاشين راه يزون ديباسي داك 5G خرجوا ليها الماتيريال نتاعها، اخترعوا ليها المسائل نتاعها، اخترعوا ليها شنو خاص دير. كاين هما راه بداو خدامين في المسائل نتاعهم. كاين دول اللي مازال كاع ما كاين دول يلاه عندهم 3G داكوغ. كاين دول عندهم 3G وكاين دول اللي مازال عندهم 2G. حنا مفادي عندنا 4G تو دابور دونك ديجا سي ان افونتاج. مي au niveau تاع لاشين راه كيفكروا دابا حاليا كيفكروا على 5G 6G 6 شيرش سور انترنت. ما حتى شي حاجه كلشي عندكم متوفر تبارك الله. تو فا شيرشي سور انترنت وغتلقى كتب 6G وغادي تشوف. دونك راه الناس ولاو كيفكروا كيفاش غادي تكون هاد 6G هادي، ولاو كيحاولوا يخرجوا ليها يفون انفونتي داكور. بوركوا باسكو لا كونكورونس ماشي entre les entreprises, la concurrence entre les pays, la concurrence entre les pays اللي ولات plus en plus accrue اللي هي ولات acharnée. يعني ولات واحد المنافسه اللي هي حاده كما تيقولوا يعني قويه شديده بزاف. Et l'émergence des pays en voie de développement ne vient pas stabiliser la situation. Donc les pays en voie de développement, كاين des pays développés ou des pays en voie de développement. Donc pays développés هي الدول المتقدمه، pays en voie de développement هي الدول السيره في طريق النمو، الغاديه في طريق النمو داكور. دونك هاد الدول اللي كي اون فوا دو ديفلوبمون سواء انها بغات تتبع لي بيي اللي هما ديفلوبي مرحبا، الا ما بغاش تتبعهم راه سافا با ديستابيليزي لا سيتوياسيون. يعني ما غاديش تنقص من القيمه نتاع لو ديفلوبمون نتاع الاخرون، مي التطور نتاع الاخرون كيعتمد على التطور نتاعنا حنايا. ونرجعوا عاوتاني واحد شويه كوجي دي لو ماروك خدا واحد الكريدي نتاع 500 مليون ديال الاورو، 500 مليون اورو. داك الكريدي اللي خدا لو ماروك خداها من عند لونيون اوروبيان داكور بتحفيزات اللي هي كبيره جدا بواحد الطو اللي هو صغير بزاف وفي واحد المبلغ كبير من داك 500 مليون دولار. يعني يعني هكو ورجعوا ليا كما عطيتو لك انا، ولكن ماشي دابا، من بعد واحد المده الله اعلم 5 سنين 10 سنين الله اعلم داكور. بوركوا باسكو هذاك l'Union européenne il veut commercialiser ses produits، بغى يبيع لي برودوي نتاعو. ما فيها بس يعطيك انت واحد الكريدي باش انك تجهز المسائل نتاعك نتايا داكور، ومن بعد تعود تشري نتايا من عندي ونعاد داك الساعه نعود نربح معاك انايا ابخي داكور. دونك هما باش يطوروا ريوسهم كيعطيونا حنا كريدي باش نطوروا ريوسنا، وفي التطور نتاعنا حنا راه التطور نتاعهم هما ماشي حيت حنا زوينين هما زوينين، نو هما ils pensent parce qu'on donne pas quelque chose gratuitement. Une entreprise ولا une banque، la banque ما كتعطيكش بابور، كتعطيك avec une contrepartie. تفهمينا؟
هذه الكونتربارتي هذه بيان سور خاصها تكون اون كونتربارتي اللي هي فيزيبل، خاصها تكون اون كونتربارتي اللي هي باينه بطبيعه الحال. الوغ j'ai dit le tourisme est le premier secteur économique présent sur le web. Donc d'abord ما بقاش d'accord. Surtout au niveau de Corona, comme j'ai expliqué, الناس ما بقوش كيسافروا et tout. دابا غادي تدخل دابا راه كاين لي بيي داكور، لي بيي لي فيل اللي فيهم العدد نتاع السياح اللي كيتقدروا ربما على حسب الاصابع نتاع اليد. دونك دابا غادي نجيو نسولوا هنايا. جي فيزيتي الناس اللي دوجوا دي ستاج في دي زوتيل، جي في اون بتيت ديسكوسيون داكور، درت داشه صغيره مع الناس اللي كاينين في دوك لي زوتيل. الوغ كيسكو جي تروفي، لقيت الناس كيقول لك ودي le travail interne, il se base sur le tourisme interne, ou là sur le tourisme ou sur les clients des entreprises. entreprise كتكري واحد بحال شكون تاع كوربوريت اللي كنا هضرنا عليها ديغنيامون. دونك اوني كتسول او نيفو تاع لي توريست انترناسيونال كيقول لك كي دايرين بحال هكا كاين واحد الريسبسيونيست داكور بالضبط. دونك سي دون ان اوتيل الوايت هاوس. سولتو قلت لي امضرا قال لي كي داير هاد التوريست انترناسيونال. جو كوني با ما كنعرفوش. حليمه وي اختي tu veux poser une question? Non, monsieur. Donc, j'ai vu que tu as levé ta main, d'accord? Donc, je vais essayer de baisser ta main. Ok. Alors, donc, j'ai dit le tourisme international. Tourisme international. Donc, dernièrement, il est en ce français. Le tourisme est le premier secteur économique présent sur Internet. Les tourismes au Maroc. Les tourismes au Maroc. Donc, mademoiselle, monsieur, des paragraphes, d'accord, اللي حنا كنشرحوهم oralement, ok, حنا كنشرحوهم oralement. Les tourismes au Maroc. Les tourismes au Maroc, le Maroc est un pays qui fait partie des pays du monde entier. Les وجوز من الدول اللي كاينين في le monde entier. Donc, on ne peut pas être loin des autres. Et surtout, alhamdoulilah, avec le développement économique qui est dans le Maroc, avec le développement de la technologie, le développement des connaissances des Marocains. Parce que la technologie, ou la connaissance, c'est rien du tout, d'accord? Mais s'il y a la technologie, ou la connaissance, les personnes, savent comment l'utilisation de la technologie. Donc, il est utile, une technologie utile, d'accord? Donc, le Maroc, comme j'ai dit, ça fait partie des pays les en ce développement, donc on utilise la technologie اللي كتدخل في لو tourisme, d'accord? عن طريق اش كاين فاش نقولوا لا تكنولوجيا نتاع التوريزم شنو هي؟ راه سوفي تكون عندك كونيكسيون، يكون عندك بيسي، d'accord? Tu vas faire la création d'un site internet. Création d'un site internet, c'est tout simplement. Et tu vas commencer à vendre des produits touristiques ou des services ou des prestations touristiques à travers l'internet. Et d'abord, حاليا رانا كاين شي اوتيل اللي با كونيكتي سور انترنت، اللي ما عندوش واحد لو سيت انترنت نتاعو. كلشي واحد لا ماجوريتي. حنا كاع باش ما نقولوش باننا حنايا متفائلين بزاف، لا نقول سيدي 90% ديال لي زوتيل او ماروك عندهم دي سيت انترنت نتاعهم. نحيدو دوك لي بتيت فيل ولا لي زوتيل اللي ما عندهمش لي مويان ولا لي زوتيل نو كلاسي انسي دو سويت، داكور. دونك مي لي زوتيل كلاسي كان شرط باش انك تو فا اكزيستي، باش تكون انت في الوجود، هو ضروري انك انت خاصك تكون كونيكتي سور انترنت، d'accord. Alors, le Maroc, donc, il a entré dans le monde de tourisme d'une façon égale, كتساوي la présence نتاع des pays développés. Donc, هذاك l'hôtel اللي كاين في ذاك الدولة اللي هو متطور وداخل الانترنت، سي لا ميم شوز حتى حنايا بيان سور. il suffit غنديروا غير حنا واحد الحاجة، غادي ندخلوا نديروا دي زوتيل اوتيل الداخلة، داكوغ. وتلقى aussi vagabond.ma، غتلقى spirit.com، غتلقى يعني اوتيل اللي عندنا هنايا في الداخله كاينين حتى هما عندهم لا بريزونس نتاعهم سور انترنت. Pourquoi?
باسكو الا ما داروش لي زونتربريز توريستيك هاد القضيه هذه دونك ils vont vivre en souffrance la souffrance اللي هي économique bien sûr. Alors عندنا les tourismes mademoiselle monsieur هما les services vendus à travers l'internet. Les services, les produits, les prestations touristiques vendus à travers l'internet. Une fois que le est tiré, nous avons via internet, à travers internet, عن طريق الانترنت. Mais qui sont les touristes? إلا كان التوريزم هي l'achat ou la vente des produits touristiques sur internet, donc bien sûr شكون اللي كيشريوهم les touristes. Les touristes, les touristes, ce sont des clients qui vont acheter, qui vont réserver ou là, qui vont acheter des prestations, les produits ou les services touristiques à travers l'internet. Donc, ils sont les touristes, d'accord? Qui mettent les consommateurs ou les clients qui achètent des produits sur internet, avec le touriste les réservé à l'internet, qui sont maintenant un touriste, d'accord? Donc, les tourismes se cachent toutes les activités liées au tourisme en ligne. Donc, la définition du tourisme, les tourismes se cachent toutes les activités liées au tourisme en ligne. Les tourismes consistent donc à collecter des informations sur une destination de voyage, mais aussi à réserver un séjour en ligne. Donc, les tourismes, ou là, on fait les tourismes, donc, il fait les activités qui ont le tourisme, d'accord? Qui fait les tourismes, mais, tu vas chercher en ligne, d'accord? Donc, qu'est-ce que tu vas chercher? La première des choses, c'est de collecter des informations. Et ça veut dire quoi, collecter des informations? Oui, c'est chercher des informations, d'accord? Rassembler des informations, réunir des informations, collecter des informations, des informations, ok? Donc, des informations, elle est H. Donc, les informations, elle est la destination. La destination, donc, Dakhla, c'est une destination. Marrakech est une destination. Les destinations, les villes touristiques. Les villes touristiques, d'accord? Donc, des informations sur les destinations de voyage, mais aussi, je mets les informations, la collection, c'est tout, mais tu as fait aussi là la réservation. Tu as fait la réservation et le tout, il est en ligne. Le tout, il est en ligne. Voilà, comme je te dis en ligne, ça veut dire deux fois. Ok? Donc, l'hôtel X. L'hôtel X. J'ai vu les services, j'ai vu les photos, j'ai vu les prix. Masha'Allah, c'est très bien. Est-ce que je vais directement acheter? Non. Alors, je ne vais pas acheter. Je dois quoi? Je dois faire une comparaison. Je dois comparer. وشنو هي comparer؟ هي القرن. Puisque أنا من داري دابا من عندنا هنايا راه جو بو فيغ فوار ان اكزومبل من بعد داكور ما كاينش مشكل دونك انت من شي توا tu peux entrer لاي اوتيل كاين في لو موند اونتيي داكور وتعرف لي سيرفيس نتاعو وتعرف لي بري نتاعو وتعرف لي دات وتعرف لي كونديسيون كاملين دونك انا غندخل عندك نتايا غنشوفك لوطيل اكس غادي نمشي عند لوطيل ايغري نمشي عند لوطيل الفا نمشي عند لوطيل بيتا نمشي عند لوطيل الفا نمشي عند لوطيل روميو نمشي عند لوطيل اكس D'accord, نمشي عند هاد لي زوتيل كاملين نشوفهم بوركوا باسكو ما غاديش نديبلاصا انا جوست كنديبلاصا باغ ديكليك je vais comparer les services je vais comparer la qualité je vais comparer les prix مزيان les services la qualité les prix مزيان و je vais comparer واحد الحاجه très importante اشنو هي هاد الحاجه هادي هما ce sont les avis شنو هما les avis هما les commentaires ان كليون جا عندك دوز ان سيمين دوز ان سيجور عندك نتايا اون فوا مشى بحالاتو كيدخل لي سيت انترنت وكيكتب الكومونتير يقدر يقول لك بون فوالا لوطيل اكس الي مانيفيك لوطيل ايغريك الي فورميدابل لوطيل ايغريك الي تري بيان جو فو كونساي كنصحكم به داكور وراكم كتشوفوا سورتو نتوما لي في يعني ما نهضروش على هذا الشيء داكور اللي هما او نيفو تاع اليوتيوبرز او لي فلوغرز داكور
دونك كتمشيو كتقولكم البنات ولا العيالات ولا جو سي با كوا بدوك لي زيكسبرسيون اللي كيستعملوا، كننصحكم تمشيو هنا ولا كننصحكم تمشيو هنايا. بون فوالا دونك كيس كيل فون يفون لا بوبليسيتي، دونك هما كيمشيو لواحد البلاصه، دونك كتعجبهم يلفون فيها واحد الكومونتير، كيعطيو واحد البوان دو في نتاعهم، سواء كتكون ايكريت ولا كتكون اوديو فيزيوال ماشي مشكل. داكوغ، حتى انت كتكومباري هادوك لي زافي لي كومونتير. بوركوا جو في كومباري؟ باسكو هذاك حيت لونتربريز تاعي ما دير، ما يمكنش تهضر على دي شوز، على دي بوين نيجاتيف نتاعها، دوك النقاط الخايبين ودوك النقاط السوداء ديال لونتربريز، ما يمكنش تهضر عليهم. يمكن الا تهضر عليهم كتهضر على لونتربريز راسها براسها دون فاصون كي بوزيتيف. مي انا لو كونسوماتور، سي موا كي كونسومي، انا هو اللي كونسوميت لي سيرفيس لي برودوي نتاعك، يعني انا هو اللي خاصني نعطيك واحد البوان. وحنا كنشوفوها في لابليكاسيون، ولا ميم دابا غادي تهضر مع واحد الشخص، تهضر معاه في واحد لا كونفرساسيون فيديو سور واتساب، في الاخر يخرجوا لك دي زيطولا يقول لك صوت علينا. دونك داك التصويت راه كتعطي لا في نتاعك. با ايماجين انت تبقى تكليكي دائما واحد نجمه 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 لا في داك سميتو، بمعنى اش؟ بمعنى راه كاين عندنا ان بروبليم. داكور، اي اون بارلون على بحال هكا. ديرنييرمون كانت واحد الحمله au niveau international, surtout des arabes, des musulmans, surtout des personnes qui aiment la justice, qui يبغوا العدالة. d'accord, qui contre qui luttent contre le racisme, qui luttent contre la violence, اللي كيرفضوا العنف، اللي كيرفضوا العنصرية، اللي كيبغوا la paix, السلام. Surtout ce qui s'est passé dernièrement entre ce qu'on appelle Israël et Palestine, d'accord, Palestine. Donc داك الهجمات et ainsi de suite. فيسبوك et Twitter et même Instagram جو بونس شنو داروا؟ يعني لي سيستيم تاعهم ما كانوش كيخليو دوك لي كومونتير ولا لا بوبليكاسيون ديال دي ميساج ديال لي زاراب لي مسلمون، سورتو اللي فيها القدس، سورتو اللي فيها شهيد كلمات القدس، القدس الشريف، شهيد المقاومه، العدوان. يعني اي تغريده ولا اي كومونتير فيها هذه الكلمات وزوج كلمات اخرين، دونك اون فوا كتكتب، دونك اوتوماتيكمون دوك لي سيت انترنت كيحيدوا داك الكومونتير. داكور، دونك كيس كيز اون في لي زاراب شنو داروا؟ لي سورتو لي مسلمون، بون اللي عندهم غير على داك لو ليو، كيس كيز اون في ايزون بروسيدي، داروا واحد الحمله، هو انهم مشاو كيدخلوا عند بلاي ستور تاع جوجل. داكور، وكي كي ديزانستاليو سميتو الكونت نتاعهم، داك لابليكاسيون تاعهم مثلا الفيسبوك، وكيعاودوا كيانستاليو، ومن بعد حكا كيتيليشارجيو، كيفوتيو، كيعطيو البوين دو في نتاعهم، كيعطيو نجمه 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 واحد النجمه. داكور، دونك لدرجه ان البلاي ستور ديال جوجل واحد اللحظه بحال كتوصل يعني نتايا لواحد النجمات اللي هما طايحين قلالين، او سكون ابي سينيالي وانك كتعلم داك السيت انترنت بلا واحد المحتوى يعني لا يتلائم ولا ما مزيانش ولا. دونك شنو كيدير؟ كيحاول كيحجب داك لابليكاسيون، ما كتبقاش كتبان عنده. داكور، الوغ ايماجيني راه تقريبا من جو بونس 4.7 ولا حتى 5 ديال النجمات اللي كانت عند الفيسبوك سور انترنت، في واحد اللحظه هبطات، وصلت تقريبا حتى ل 1.2. داكور، دونك فيسبوك كيسكيلا في لقى راسو بانه راه ضايع، وراه ماشي غير النجمات هما اللي غيضيعوك، نو. قلبوا سيغ انترنت غتعرفوا شحال خسر الفيسبوك بسبب داكشي اللي دار. فيسبوك، تويتر، سي دو سويت، خسروا مئات الملايين تاع الدولار. علاش؟ باسكو كيدخل الكليون وكيدير لافي نتاعو، كتكلم، ما كدير حتى شي حاجه، كتدخل بلاي ستور، كتمشي للفيسبوك، كتكلي، كدير طق، كتصوت، قولي باش تصوت ب5 ولا 4 بالنجوم باش تطلع لي القيمه نتاعو السوقيه في لو مارشي، في البورصات، كتفوتي نتايا واحد النجمه. دونك سا سي ان بوين دو فيو، سا سي ان كومونتير. داكور، يعني داك الكومونتير اما غيربحك اما يخسرك. اوكي، وخير دليل كما قلنا نتاع لي يوتيوبرز اللي كيحاولوا يعطيو دي بوين دو في باش انت تمشي تشري تما ولا دير داكشي اللي كيديروا هما. اي بيان سور هاد ليكزومبل اللي عطينا نتاع دوك نتاع لي بالستينيان اللي ولاو كيفوتيو بواحد لو فوت اللي هو نقص، الفيسبوك خسر كوم جي دي مئات الملايين تاع الدولار. ومن بعد شنو دار؟ من بعد انه تراجع. وكان ديغنييغمون قبل ما يتراجع كانت
كانت واحد لا غيونيون مسؤولين فلسطينيين تلاقاو مع مسؤولين تاع الفيسبوك في لندن في الامريك واعتذروا ليهم قالوا لهم سمحوا لنا حقا راه غير لو سيستيم تاعنا راه غير لي سيرفور تاعنا راه حقا راه غير لي روبو هما اللي كيقراو الكومونتير باش يقولوا هذا مزيان هذا ما مزيانش حيت ما يمكنش انسان يقرا الملايير نتاع المنشورات في النهار خص الملايير نتاع بنادم في النهار باش يطريتيو داكشي دونك كيعطيو دي سيرفور كيعطيو دي روبو اللي كيقراو دونك داكشي راه كيلقى لوجيسيال سو فورم ان روبو لوجيسيال راه لوجيسيال في بيسي ملي كيدير الخدمه تاع روبو يعني كيفلتري بواحد الطريقه اللي هي كبيره داكا دونك اعتذروا لهم وحيدوا داكشي ولات الامور دابا كتب الشهيد كتب مقاومه كتب داكشي اللي بغيتي سون بروبليم داكا دونك ماشي غير كنكومباريو لي بري باش نكومباريو لي بري ولا لا كاليتي ولا السيرفيس مي اهم حاجه سي لي زافي ديال لي كليون وعندك اون انتربريز كتلقى واحد البوين دو فيو ديال واحد الكليون اللي قال لك بانه ما عجبوش داك السيرفيس كتلقى كيجاوبوا عليه ومن بعد ان شاء الله الى حين الله غادي نعطيكم دي زيكزامبل نتاع ديك لي بوين دو فيو وغادي نشوفوهم وغتلقى واحد البوين دو فيو اللي كيبان تيقول ليه لوطيل الي سوبر الي مانيفيك ما كيجاوبوش اون فوا تيقول لهم السيرفيس زيرو هذه ما هذه كيحاولوا هما انهم يتدخلوا باش انهم يلقاو ان سوليوشن مع داك لو كليون لدرجه انهم حتى باش انه يعاود يتراجع ولا يحيد داك الكومونتير نتاعو بوركوا باسكو ما يقدروش يحيدوه سورتو في دي سيت انترنت اللي ماشي نتاعهم انا اوتيل جيتي عندي درتي واحد الكومونتير في السيت نتاعي نقدر نحيدو ولكن انت الا درتي في الكومونتير في ان سيت انترنت اللي هو بعيد عليا انا راه جو بو با بيان سور فير داك ليليميناسيون ما نقدرش نحيد داك الكومونتير. Alors, la création d'un itinéraire. Ok, donc comparer les offres de plusieurs compagnies aériennes, comparer les offres de plusieurs hôtels, comparer les offres de plusieurs agences, même tu peux comparer les offres de plusieurs prestataires touristiques. La création d'un itinéraire ainsi que les échanges avec des autres internautes à propos d'un voyage entrant également dans la définition et tourisme. La création d'un itinéraire. Tu veux faire un circuit, on t'a dit que le circuit, tu vas dire au rasque sans que quelqu'un va entrer avec toi, ممكن أنك تدير نتا itinéraire circuit الراسك avec des échanges. Bien sûr, tu vas faire des échanges avec des autres internautes. Les internautes, شكون هما؟ Donc هما les clients qui utilisent l'internet. Donc internet, j'ai un mot qui est مركب, ce mot il est composé de internet note. D'accord, donc les internautes هما les personnes qui utilisent l'internet. Donc on va faire des échanges. غتبادلوا المعلومات داكا تبدلوا المعلومات علاش à propos d'un voyage واش c'était bien داك la destination راه شرحت دابا c'est bien c'est pas bien bien sûr également entre dans la définition de l'étourisme cette pratique aujourd'hui incontournable a donné naissance à une innovation pour qualifier les touristes en ligne donc هاد la pratique هادي نتاع l'étourisme donc ولات une pratique اللي هي incontournable et incontournable ça veut dire quoi incontournable. Incontournable, ça veut dire que c'est quelque chose qui est tellement très important qu'on ne peut pas s'en débarrasser. ما نديروش يعني شي حاجه اللي هي ضروريه جدا وجدا وجدا. اشنو هي هاد لا براتيك هادي سي فير الاي توريزم. هاد لي توريزم كي دوني نيسونس اعطات واحد الحياه اعطات واحد الدفعه قويه بزاف لعند اون انوفاسيون عطات تجديد واحد القوه لعند لو دومين نتاع التوريزم بيان سور سورتو التوريزم اللي هو en ligne. Okay? Donc, هذه la définition, mademoiselle, monsieur, ديال tourisme, bien sûr. Les acteurs professionnels ديال tourisme. Les acteurs professionnels ديال tourisme. Donc, عندنا beaucoup ديال les acteurs. Tout le monde, راه نقدر نكون أنا un acteur de tourisme, de tourisme. أنت. Il suffit أن يكون عندك واحد لو سيت انترنت نتاعك ولا مثلا عندك ان كونت فيسبوك و tu fais la publicité عند دي زوتيل ولا عند دي زونتربريز ولا عند دي برودوي راك tu fais partie نتاع الايتوريزم tu fais partie نتاع الاي كوميرس انترناسيونال داكا يعني انك اي واحد فينا ممكن يولي اي توريست il va avoir la qualité الصفه نتاع الاي توريزم ولا الاي كونسوم الاي فوندور ولا الاي كوميرسون اوكي مي هذيك الصفه
هنا كنتدخل عاوتاني واش نتايا بصح عندك داك الصفه اللي هي قانونيه ولا غير قانونيه، واش ممكن تبيع بصفه قانونيه ولا لا، واش لي كليون غيجيو عندك ولا ما يجيوش لعندك، داك لو سيت انترنت نتاعك كومون سافا ات، شنو هي الحاجه اللي كتبين بان انت تي اون سيكوريتي ما كتنصبش على لي كليون اي تو. دونك سا باغ لا سويت ان شاء الله غادي نحاولوا انني نوري لكم في واحد لا فيديو نيت بحال هكا في اون اوتر سيونس ان شاء الله بحال غنوصلوها. الا بقيت تنسيت ذكروني بها الله يرضي عليكم. الوغ لي زاكتور بروفيسيونيل دو لي توريزم، يعني المتدخلين الرئيسيين ولا المهنيين في الايتوريزم en général. Donc pour pouvoir répondre aux demandes de tourist note, pour pouvoir répondre aux demandes des tourist note باش اننا نقدروا نجاوبوا على الاسئله والطلبات نتاع لي توريست نوت. دونك شفنا عندنا هنا لي انترنوت، les internautes قلنا هما les personnes qui achètent via internet. عندنا les touristes notes. Les touristes notes شكون هما ce sont des clients, des personnes qui font la réservation et l'achat des produits touristiques via internet اللي كيستعملوا l'internet باش يشريو le voyage نتاعهم. Donc pour pouvoir répondre aux demandes des touristes notes, différents acteurs ont su développer leur présence dans les secteurs de le tourisme. Donc عندنا مجموعه نتاع المتدخلين، يعني الشركات، التور اوبيراتور، كومباني ايريان، les hôtels, agences de voyage, les transporteurs touristiques، يعني tous les prestataires qui travaillent dans le domaine du tourisme حتى هم كيتسموا des acteurs dans le domaine du tourisme. Donc ils ont su عرفوا كيفاش، su c'est le verbe savoir, d'accord. Ils ont su, c'est conjugué في le passé composé. Ils ont su يعني قديما عرفوا comment ils vont développer يطوروا leur présence، الوجود نتاعهم dans le secteur اللي هو دي tourisme، قطاع ديال السياحه ولا القطاع السياحه اون ليني. بحالاش مثلا انا ذكرتهم لكم دابا les entreprises spécialisées dans le voyage. هذا c'est un acteur. Les entreprises spécialisées dans le voyage بحالاش مثلا ce sont des agences de voyage mais aussi des compagnies aériennes, les professionnels de l'hôtellerie, les transporteurs touristiques. يعني اي entreprise خدامه في الدومين تاع التوريزم كتسمى عندنا une entreprise spécialisée dans le voyage او لا دون نحيدو حنايا لو فواياج نديرو حنايا اسيدي دون لو توريزم. يلا dans le tourisme en général في le monde entier. حيت le voyage بوحدو، حيت le voyage بوحدو، l'hôtellerie بوحدها، اللوازير بوحدو، داكور. مي كيجمعوا لينا فاش كيجمعوا لينا في لو توريزم. تفهمنا كيجمعوا في لو توريزم. دونك اي انتربريز كيما كان النوع نتاعها كتدخل في لو دومين ديال التوريزم حتى هي كتسمى ان اكتور بروفيسيونيل دو لي توريزم. Les éditeurs et les sociétés de publicité, la de publication. Donc les éditeurs هما دور النشر. Les éditeurs, d'accord, كتسمى la maison d'édition دار النشر، les éditeurs. Les sociétés de publication، la publication هو النشر. النشر شنو هو النشر؟ هذوك اللي كيصيبوا لنا الكتب، اللي كيصيبوا لنا لي غيد، اللي كيصيبوا لنا لي كاتالوج، اللي كيصيبوا لنا لي بروشور، اللي كيصيبوا لنا داكور كيتسموا لنا des éditeurs de publication ou là des sociétés de publication. Il s'agit des guides de voyage. Des guides de voyage اللي عبارة عن كتاب، ماشي guide touristique، non guide de voyage. OK. Donc هذا كتاب ماشي شخص. OK. Alors des magazines spécialisés ou encore des sites d'avis de voyageurs. Des sites d'avis de voyageurs. دونك احنا هضرنا عليها هذاك لي سيت اللي كتعطي انت الراي نتاعك وتفهمنا. دونك حتى لو كيتسموا دي زيديتور دو بوبليكاسيون حتى هما كيتسموا لنا دي زاكتور بروفيسيونيل ديال لو اي توريزم. Les acteurs institutionnels نتاع التوريزم au Maroc, d'accord. حنا عندنا في لي سيت انترنت لي انستيتيسيونيل دو ماروك، داكور. عندنا واحد المجموعه ديال دي سيت، مجموعه كبيره ديال دي سيت، داكور، اللي هي سواء نتاع لوفيس ناسيونال ماروكان ديال التوريزم، سواء او نيفو نتاع لي مينيستر نتاع التوريزم، سواء او نيفو نتاع لوبسيرفاتوار دو توريزم. يعني اي لي زاكتور انستيتيسيونيل اللي هي مؤسسه انستيتيسيونيل مؤسساتيه. يعني كنهضروا على الادارات العموميه نتاع الدوله، كنهضروا على الادارات العموميه نتاع الدوله. بيان سور حتى هما عندهم دي سيت انترنت نتاعهم، اي بيان سور كاين عدد اللي هو كبير، داكور. نعطيكم ici un autre un exemple نتاع ان سيت
d'accord, les هو 3W, je pense, visite Morocco, visite morocco.ma إلا مازال عاقل عليه d'accord. Donc هذا un site internet اللي est très connu. اوكي ماشي مشكل دابا ندخلوا ليه pourquoi pas. Donc كاين الانترنت كاين كلشي باش ما تمشيوش تقلبوا نتوما من بعيد. Donc voilà, donc visite morocco.ma. Visite, non, c'est pas .ma, c'est .com. J'ai fait une petite erreur, c'est .com. C'est .com. Ok, donc je vais partager avec vous la page de Google. Donc voilà. Alors, donc visite morocco.ma, d'accord. J'ai fait sur la barre de recherche de Google. Donc voilà, visite morocco.ma. Donc travel to Morocco. Travel to Morocco. Donc le site internet, je pense, آخر مرة كنت فيه كان تقريبا فيه 5 ديال لي لونغ. اني فيه تراديكسيون ترجم ل5 ديال اللغات. دونك اي واحد فيكم ممكن ان اي لغه ممكن الشخص انه يدخل باش غادي على حسب اللغه نتاعو باش انه غادي يعرف بيان سور. دونك لو سيت انترنت الي لا داكور. بون فوالا لي لونغ هي دي لي لونغ. دونك بيان سور قبل كان 5 اللغات دابا 2 4 6 8 10. دونك 10 نتاع اللغات. Tu vas choisir la langue que tu cherches, d'accord. Donc حنا نديرو الفرنسي. Donc voilà, عطاتنا بالفرنسي d'accord. Donc في مجموعة ديال دي choses. Tu veux découvrir le Maroc, بغيت تكتشف le Maroc. Donc voilà les rubriques اللي كاينين فيه الفوق هنا كما كنشوفوا. Donc tu veux découvrir le Maroc. Bon voilà, qu'est-ce que tu veux découvrir? واش بغيتي la géographie مع l'histoire, d'accord, les médinas, les sites touristiques, géographiques, l'archéologie. Tu veux découvrir la culture, l'art, la gastronomie, les produits du territoire, l'artisanat, l'art de vivre au Maroc. Tu veux voir la société, l'ancienne, la culture, cinéma. Donc هذا هو site officiel de l'ONMT. ONMT, donc l'ONMT, il y a l'Office national marocain de tourisme, d'accord. Donc découvrir le Maroc, les destinations qui عندنا شفشاون, qui عندنا مرزوقة, تارودانت, أزيلال, qui عندنا سافي, الحسيمة, d'accord, qui عندنا تيطوان, طنجة, كازا, مراكش, فاس, et ainsi de suite. مقسمين. Donc بغيتي la nature et découverte, patrimoine rural, بغيتي تشوف الطبيعة بزاف والمجال القروي, qui عندنا شفشاون, مرزوقة, تارودانت. بغيتي tu veux faire plage et activités sportives, d'accord, et loisirs, qui عندنا السعيدية, الداخلة, أسفي. عندك بغيتي لي مدينة et les plages, مدينة كنقصدو المدينة القديمة, تطوان, يعني des informations, expériences. Donc يعطوك des expériences ديال الاشخاص, d'accord, اللي عاشوا التجارب. عندك idée de voyage كيعطيك بون فوالا croisière, escale du désert, ville impériale, info pratique. Donc les infos pratiques, mademoiselle, monsieur, j'en suis sûr et certain. Bon, c'est pas j'en suis sûr, mais j'en suis sûr qu'une fois le module de communication, communication et vente, d'accord. Donc comme ce qu'on appelle des infos pratiques. Bon voilà les infos pratiques ديال le Maroc الا بغيتو تعرفوهم. فوالا هما دوك كاينين هنايا. كتكليكي على الحاجه كتعطيك مثلا غنشوفوا كليما اي سيزون, داكور. او لا نشوفوا فورماليتي, كتكليكي على الحاجه كتعطيك دي زانفورماسيون. يعني اي شخص باغي يجي عندك البلاد راه ممكن هنايا. بون فوالا كون vous pouvez voir des photos, d'accord, c'est de la publicité, d'accord. Donc عندنا ici voilà attends. Oui, مشينا لعند les formalités. Les formalités. بغيتي نتايا كاين اسئله. Ai-je besoin d'un visa pour rentrer au Maroc? Quelles sont les exigences en matière de passeport? يعني اسئله اللي كيقدر يسولها الكليون هما دوك يجاوبوك عليها. لو فيزا, الباسبور, شحال كيفاش كيفلو الماروك, 90 يوم, انسي دو سويت. عندنا لو طو دو شونج اللي كنا هضرنا عليه, داكور. هضرنا لي كارت بونكير انترناسيونال واش خدامين في المغرب ولا. يعني جميع الاسئله اللي يقدر يسولها الانسان. دونك فوالا عندك لونغ اي فوكابولير, داكور. عندك لونغ اي فوكابولير, يعني اي
ce qu'on appelle information pratique على لو ماروك. كاينين عندك كيعطيك هنا لي مو كورون. لي مو كورون الكلمات المستعمله في الحياه اليوميه هي بونجور او بونسوار، سلام، مساء الخير، كومون تاليفو، كي داير، لاباس، باردون، اسمح لي، داكوغ، او ريفوار، بسلامه. داكوغ شنو ندير هنايا؟ فدا يعني اي انفورماسيون بغيتيها، اي انفورماسيون براتيك بغيتيها على لو ماروك. اي ميم دايرين دي بتي زيكزومبل نتاع كلمات اللي هي معروفين. داكوغ عندنا في هذا لو سيت انترنت هذا بيان سور عندنا سكون ابل لا فيديوتيك. لا فيديوتيك اللي هي فيديو المكتبه ديال المرئيه، كتسمى المكتبه المرئيه. داكوغ دونك ماشي ما فيهاش كتب، ما فيها دي فيديو. داكوغ دونك tu peux cliquer على واحد سميتو découvrir tous les vidéos. يعني كاين عدد نتاع دي فيديو. et je vous invite mademoiselle monsieur, je vous invite pour que vous allez entrer, pour que vous allez entrer pour voir des vidéos. Ce sont quelque chose de magnifique, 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 magnifique. يعني دي فيديو de la publicité كيكونوا مصورين بدي درون، ديك الطائرات اللي كتكون موجهه. داكوغ et toutes les informations. Donc blog de voyage. Donc voilà, c'est un site internet ديال c'est un site internet comme j'ai dit ديال لون ام تي اللي ممكن انكم نتوما تدخلوا ليه بطبيعه الحال. وشنو اش كنقصدوا بهذا؟ هذا كنقصدوا به سي دو لا بوبليسيتي. سي دو لا بوبليسيتي. شكون اللي داروا لينا واحد لانستيتيوشن. فوالا درتو لينا واحد لانستيتيوشن. داكوغ اللي هي الاون ام تي. داكوغ او المينيس. وكاين عدد ديال لي سيت. عطيتكم انا غير واحد، mais كاين plusieurs. Bien sûr, je peux vous donner aussi quelques exemples par la suite. غير demander il ainsi ولا شي حاجه. Alors les créateurs des nouveaux outils. Les créateurs des nouveaux outils. D'accord. Donc شكون هما هاد les créateurs des nouveaux outils؟ Les créateurs des nouveaux outils هو انا، انت، اي واحد فينا اللي عنده دي سافوار، اللي عنده دي كونيسونس دو لانفورماتيك، اللي ممكن هو انه يصوب لنا واحد السيت انترنت، اللي ممكن يصوب لنا واحد لابليكاسيون سور انترنت. داكور. هاد لابليكاسيون ولا هاد لو سيت انترنت اللي خاصو يكون بيان سور dans le domaine du tourisme. Il va être spécialisé dans le secteur de voyage. On fait de voyage toujours, on dit blastra, c'est tourisme. Dans le domaine du tourisme, ce sont des plateformes de comparaison des prix. Les plateformes de comparaison des prix touristiques. D'accord. دونك كي عندنا في العالم مجموعه تاع دي بلاتفورم اللي معروفين، اللي هو بوكينغ، اللي هو تريفاغو، اللي هو كاياك، اللي هو تريب ادفايزر. داكور. دونك كيتسموا عندنا دي بلاتفورم دو كومباريزون دي بري اللي هو توريستيك بيان سور. Oui, mademoiselle, monsieur, est-ce qu'il y a des questions? الله يعطيكم الخير. Mademoiselle, monsieur, est-ce qu'il y a des questions? لا. Non, monsieur. Donc, il n'y a pas de questions. Donc, alors, on va se reposer واحد شوية. D'accord? On va se reposer واحد شوية. Et après, on va continuer la séance نتاعنا إن شاء الله. واحد 7 minutes بحال هكاك.